السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. بغيت نشكركم على التفاعل على les vidéos اللي كنحط، واخا ما كيطلعوش بزاف les vues، ولكن بلا اي مجهود بلا حتى شي حاجة فيديو كيوصل ل 100، 200، 300، 400. شكرا بزاف لكم. هذه مده ما بقيتش مركزه في يوتيوب، مع انه هذه هي الحاجة الوحيدة اللي كتخليني نرتاح ونفرغ فيها كاع داكشي الخايب اللي عندي لداخل والطاقة السلبيه، ولكن ان شاء الله اللي جاي غيكون حسن. كنفكر نولي نرجع يوتيوب ونبدا نصور des mini vlogs، des vlogs غادي نبقى نحطهم ان شاء الله على القناة ديالي. كنتمنى من الناس يشجعوني ويدعموني، وان شاء الله الايام الجاية غادي يكونوا بزاف ديال les vidéos. الحمد لله ربي كتب لينا وعطانينا عمر جديد اننا هذا العام نصوموا رمضان ونتقربوا من الله اكثر واكثر، وغادي نولي active بزاف في يوتيوب، حيتاش بالنسبة للناس اللي ما عندهمش صحاب بحالي، الحاجة الوحيدة اللي كيفرغوا فيها شنو عندهم داخل هي يوتيوب والكاميرا. صافي، هادشي اللي كاين، جيت غير نقولها لكم. شكرا بزاف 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 من كل قلبي، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. bye bye.